بنات، ما يبقى بنات. يما ارجع، يما يما ارجع، يما ارجع. قلت لك، قلت لك. يما طخ عليك، ارجع ارجع ارجع. يما اتركني نصورهم، اتركني. يما ارجع، ده بيطخ علينا، يما ارجع. اسمع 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 اسمع، احنا قاعدين هون ناكل، احنا بناكل في بزر وبناكل في بوزه وبنشرب في يهوديين مزوكين غافلين بو. ايوه ايوه، بنحكيش احنا غير عربي، عربي نحكي عربي. جبنا واحد بيحكي عربي. תקשיב, אני רוצה רגע להוריד אתכם רגע למטה, לדבר איתכם, לא פה, למטה. בסדר? مش نفهمش. לדבר למטה, נרד רגע למטה, כולנו. לא. شو يعني؟ אחת, שתיים, ואתה. שלושתכם. שלושתנו נרד למטה. למה זה קטן? שלושתכם אני רוצה לדבר איתכם למטה. זה קטן. גבר, לדבר. אני בסדר, אני בסדר. זה קטן. אין בעיה, בסדר גמור. רק לדבר, לא מעבר. רק לדבר, לא כלום. בסדר, בסדר. זה קטן. شو بقول؟ انا مش فاهم. רק לדבר. لا ما ياخدش ولا حدا. لا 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 لا، ما تاخدهمش. احنا لا، ما تاخدهمش، ما تاخدهمش، ما تاخدهمش. لا احنا كنا قاعدين هون وانتوا هجمتوا علينا، ما تاخدهمش. هون احكي معهم، هون احكي معهم. شوي شوي. هون هون احكي معهم هون. את רוצה לתת לי לדבר רגע? يا بدي احكي معنا تحت يا اخينا، خلاص اهدي يا بس اهدي يا אני לוקח אותו ואותו. בואי גם, יאללה. בואי. לדבר, גם הוא, גם היא, יאללה, למטה. جيبوا اسمع، جيبوا لها هوية الدزانة في الخزانة وديع. انا اللي شفته من السلامة. لا هجموا علي. هجموا عليك، بحكي لك انه لطخ حجار من هون، احنا فيش حدا. احنا كنا بنات، كنا على الاسطوح، اولادنا معنا. ولد يلا ولد. عن جد روحوا جوا. ارجعوا. يلا يلا شام. ارجعوا خلاص، تعالي ارجعوا، خلينا نتفاهموا معهم.